السلام عليكم. كنت درت واحد منشور في الانستغرام ديالي نهضر فيه على ليسونس بروفيسيونيل اللي بغى يديرها ان شاء الله، شنو خاصو وشنو المعلومات عليها. اول حاجه بالنسبه للليسونس اون جينيرال كاينين جوج الانواع. كاين ليسونس فوندامونتال، هاد الليسونس هادي هي خاصه بالطلبه، يعني خاص اللي تيقراو في لافاك، يعني تنقولوا حنا تيقراو في لافاك. هذا مثلا انايا كنت نقرا في لافاك، يعني في دوزيام اني ندوز ليها مباشره بدون اختيار، بدون ما كاين حتى شي كونديسيون يعني تتوقفك تدوز مباشره. اما الناس اللي هما خارجين من لافاك، يعني ما مش خارج لافاك، يعني تندويو على اللي خريجين مثلا ديال لو اس تي، مثلا الايكول هذيك سوبيريور تكنولوجي، كاين البي تي اس، كاين لو اف بي بي تي ولا اف بي بي تي اللي برونش تي اس جي او الفينانس اي كونطابيليتي، وكاين تي اس سي الكوميرس. هادو شنو تيدخلوا ليسونس بروفيسيونيل. هادو مديوره ليهم، وحتى لي زيتيديون في لافاك يعني اللي مثلا باغي يديرها تيمشي حتى هو تيدفع مع الاخرين ليسونس فوندامون البروفيسيونيل. هاد الليسونس بروفيسيونيل فيها بالنسبه لا فورماسيون، لا فورماسيون ديال ليسونس بروفيسيونيل كاينين جوج انواع ديال لا فورماسيون. فبنادم باش ما يطيحش في واحد البياج باش ما يصدق ضايعين ليه فلوسه، كاينين جوج لي فورماسيون. كاين لا فورماسيون اللي هي كونتيني، تسمى التكوين المستمر. يعني واحد مثلا هذه لمن مديوره؟ هذه مديوره للموظفين، هذه باش نكونوا متفقين هذه مديوره لواحد موظف خدم بالباك بلس 2، عندي خاصو واحد شي حاجه مثلا واحد ديبلوم باش يكون ياخذ واحد البوست اللي هو عالي، لانه سي نورمال ما يمكنش واحد ياخذ واحد البوست سوبيريور على واحد الناس قارين اكثر منه. فهمتي كيفاش؟ الشركات تقول لي على الاقل خذ لك ليسونس بروفيسيونيل، سير خذها وجي دير. فاش تيدير تيمشي يدير ليسونس بروفيسيونيل، هذه تتكون بالفلوس. جينيرالمون دايرين واحد الطريف اللي هي فيكس ديال 30,000 درهم. هذه شنو كيفاش تكون فيها؟ هذه محسوبه بريفي، ما مقبولاش في الدوله، باش نكونوا معروفين. علاش؟ لان اصلا لافاك كيفاش تكون؟ لافاك كاينين عندها الميزانيه ديالها، المؤسسه ديالها، الاساتذه تيجيو واحد، ولكن عندها الميزانيه من وزاره التعليم العالي، ولكن من موارد ديال التمويل ديالها كاينين واحد نوع الشيء يقول لك تيجيو مثلا كل مثلا واحد المؤسسات ديال التكوين تيكريو من عندهم البلاصه، تيكريو من عندهم، تيحطوا لهم البروغرام اللي غيخدموا عليه، وتيمشيو من تيقبلوه اليوم تيديروا لكم الفورماسيون وسط الكليه بسميت الكليه، ولكن هما راه ما محسوبينش على الجامعه. فهما تتاخذ السميه تتلقى فيه التيتر ديال الكليه وكل شيء، ولكن ماشي بلا فالور ديال لانه محدوا الكليه. فهو الوزاره ديال التعليم مع وزاره التعليم العالي ما عارفه عليه والو، ماشي ديالها ديال وزاره التعليم العالي، غير ديال هذيك الكليه، وقدر من بعد عامين ما تلقاش، ما يبقاش. فهو غير واحد الاتفاقيه تتكون بيناتهم. هذا ديال خاص بالموظفين. ولا واحد مثلا ما تقبلش في الليسونس اللي غادي نهضر عليها من بعد، وصافي فقد فيها الامال وما عندوش واحد المعدل وغير باش يكمل، يقدر مثلا وضامن يخدم، يعني باش ما يحطش فلوسه غير هكا. ما ديوهاش في سميتو هذاك الماركتين ديالهم ديال لا راه الفورماسيون ديالنا الا درتيها صافي غتخدم من نهارك. هادشي ما ديوهاش فيه الا كنتي ضامن. يعني مثلا واحد قال لك صافي سير جيب لي سميتو الدبلوم واجي غنخدمك مباشره، ديك الساعه سير الله يسهل عليك. ولكن لما كانش عندك هادشي ما نصحكش تضيع فلوسك على هذه. الحاجه الثانيه، الفورماسيون الثانيه هذه هي المهمه اللي غنهضروا عليها في هذا الفيديو كامل، هي الفورماسيون انيسيال الاساسيه. هذه هي مثلا اي واحد تيمشي عندها ثلاثه لي زيتاب باش ان الواحد يتقبل فيها باش يدخل لها. اول حاجه تيكون الانتقاء اللي هو يتسمى البري سيليكسيون، غنهضر عليه وغنهضر عليه لي ديتاي. كاين من بعد تيكون الكونكور ايكري، من بعد تيكون الاورال.
هذا قدر يكون وقدر ما يكونش. المهم هادو ثلاثه لي زيتاب اللي تيكونوا ماشي بحال الاولانيه. يقدر حتى لا كان كاع شي اونتروتين تيكون غير بروتوكول وصافي، غير على قبل السميه ديال حيت مثلا لو ان سي جي يقدر مثلا يديروا على قبل حيت السميه ديال لو ان سي جي، ولكن باش ما تحقرش فهمتي. اما هو راه غير بروتوكول وصافي. حتى لا فالور ديال فورماسيون كونتينيو داكشي داك الكونتينيو حيت شفت انا البروغرام شي حاجه اللي خاوي صراحه، ماشي شي كاليتي. هذا ديال ليسونس فورماسيون انيسيال. اول حاجه المعدل، اشنو المعدل اللي هو مقبول. هذا تختلف، تحكموا فيه جوج الحوايج. اول حاجه الطلب على هذاك التخصص، لان الليسونس بروفيسيونيل فيها تخصصات مختلفه، فيها تلقى فيها بزاف ديال السميات. حنا غنشوفوا كل وحده والكليه فين جات، يعني في الموقع ديالها، بانه شحال من العدد ديال الناس اللي دافعين لها. فقد ما كان العدد كبير قد ما كان السي طالع، كان سميتو كانت العتبه طالعه بزاف، لانهم تيكونوا باغين هما اصلا في الليسونس بروفيسيونيل باغينا 30 يكون ب 30 25 30 40 كاع الى يعني قد مثلا دافعين 400 الف راسي نورمال غيطلعوا العدد باش ينقصوا عليهم ليفيكتيف ديال الكونكور ديال ليكري ولا ديال لورال باش ينقصوا عليهم الاكبر عدد ممكن. فسميتو المعدل، ولكن جينيرالمون تيمشي ما من بين 12 وقدر يوصل حتى 15. كاين اللي عنده 15 وما يتقبلش، دونك المساله تبقى غولاتيف، يعني تتغير من كليه لكليه باش نكونوا متفاهمين. فماشي واحد يقول لك لا غير هو. نقدر نقول لك انا بالنسبه للناس اللي غيشوفوا هذا الفيديو كاين واحد لونطاج نصيحه حتى الانسان مثلا اللي عنده نقاط هابطين يفقدش الامل، يدفع في المدن اللي هما بعاد شويه، خصوصا مثلا اكادير تيقبلوا في معدلات طايحين شويه، معدلات اللي هما ناقصين شويه تيقبلوا بهم. يعني على الاقل يعيطوا عليك في سميتو في البري سيليكسيون باش دوز اللي سميتو الكتابي. ديك الساعه الكتابي كل واحد وشنو عرف ديك الساعه هضره اخرى ديك الساعه تبدا. فالسميتو ليكري داك النقاط المعدلات كما قلنا، وتيبقى البرونش اللي عندها علاقه ب الكونطابيليتي وهذا الشيء الكونترول دو جيستيون وهذا الشيء. تشوفوا تسمعوا صوت الفراخ سميتو هاد الكونطابيليتي كونترول دو جيستيون هاد لي برونش هادو هما اكثر وحدين عندهم تيطلبوا معدلات طالعه. علاش؟ لانه لي كري ديالها سميتو حتى لي كري ديالها تيزعموا عليها بزاف لان ما فيهاش هذاك الشيء ديال كثره الكتابه. بنادم حتى ما كان مثلا ما عندوش مع الفرنسي يقدر ينجم راسو فيها لانها حساب، يعني حساب وكذا، فدونك يقدر ينجم راسو. وهذا الشيء تيزعم عليها بنادم بزاف. لي ماتيغ الاخرين بحال مثلا هذوك لي برونش الاخرين مثلا ديال الريسورس هيومان مثلا الماركتين تلقى المعدل شويه طايح شويه مقارنه بهم. دوينا على سميتو الانتقاء شنو تيكون شي حكم عليه. دابا سميتو الواحد اشنو ممكن يدفع، اشنو الشعاب اللي ممكن يدفع عليهم. اي واحد الواحد عنده شي ديبلوم دفع لكل شيء. ما تقولش مثلا انا بغيت غير هاد البرونش هذا حيدوها من بالكم، حيدوها من دماغكم، انا بغيت انا هاد البرونش ولا ما كانش ما غادي نديرش. دفع لاي وحده. مثلا ملي غتدخل لواحد الكليه الا كانوا فارضين عليك شوا واحد ديك الساعه غتختار، ولكن الا ما كانوش فارضين عليك اختارهم كاملين حتى لا قدرتي تدوز فيهم كاملين. يعني باش انك تكون عندك واللي عطاك الله سميتو كتبها لك في رزقك دوز ليها. فهمتوني؟ فما تجيش مثلا وتستاغني راسك في واحد الحاجه وحتى ما كانش عندك فيها ولا كان عندك فيها واحد النقص وتولي واحد. دونك دفعوا لكل شيء. واحد عنده ديبلوم ما تقول مثلا ديال الفينانس ولا ديال الجيستيون ولا هذا كلهم تيتقبلوا في لي برونش، سورتو ديال الجيستيون ديال الفينانس يعني متشابهين بزاف. راه 90% حتى الفورماسيون بالنسبه للناس اللي تابعوني من لو اف بي بي تي راه الفورماسيون اصلا تتشابه تقريبا 90% حتى 95% ديال لي موديول تقراوها مع بعضياتكم، يعني ما كاينش فرق كبير يعني اللي غادفع عليه. وحتى الموديول مثلا بالنسبه ديال الفينانس مثلا بغى يدفع مثلا ديال الريسورس هيومان راه عنده الحق، ولكن ماشي تمشي هكا كيما انت ما قريتوش مثلا الريسورس هيومان ما قريتوش الماركتين غتدفع لواحد البرونش عندها علاقه بهذا الشيء. غتمشي غتقرا راسك وسير ودفع ما كاينش اشكال.
يعني قرا باش تكون واجد، يعني ما غاديش يقولوا لك لا انت حيت قريت البرونش ديالك فينونسي كونطابيلتي ما نقبلوكش، لا ما كاينش هضره، يعني يقبلوك ما كاينش بروبليم. بالنسبه لي برونش كاين فيهم انواع تقريبا واحد الخمسه ديال لي برونش، ولا قدرت تمشي سته قدر سبعه، ولكن خمسه اللي كاينين ولا سته. اول وحده عندها كونطابيليتي اي فينانس، عندها علاقه بالكونطابيليتي، الكونترول دو جيستيون، لوديت، هاد المسائل. كاين الريسورس هيومان، ما تتسمى مثلا دي فوا وكل كليه واش تسميهم، يعني ماشي مثلا قدر تلقى كليه مسميهم سميه والاخرى مسميهم سميه اخرى، يعني ما كاينش واحد السميه متفق عليها. سميتو هذه ديال الفينانس تقدر تلقاوها سميتها الكونطابيليتي اي فينانس، تقدر تلقاوها كونطابيليتي اي فيسكاليتي، تقدر تلقاوها فينانس اي فيسكاليتي اي اوديت، تقدر تلقاو عندهم بزاف ديال السميات، ولكن كلهم تلقى عندهم هذيك العامل المشترك. سميتو تلقى ماناجمنت ريسورس هيومان، تقدر تسمى جيستيون ريسورس هيومان، تقدر تسمى سميتو ادمينستراسيون دي زونتربريز، تقدر تسمى مثلا عندك سميتو ماناجمنت بحال هكا، ماناجمنت صافي. كاينه ماناجمنت اي لوجيستيك، هذه برونش هي ماناجمنت اي لوجيستيك. كاينه الماركتين، شي حاجه عندها علاقه بالماركتين، ماركتين اكسيون كوميرسيال، ماركتين اي كوميرس بحال هكا. عندك لونتربرونوريا، هادو هما اللي كاينين لي برونش اللي كاينين. وكل وحده اللي سميتو المعدل اللي تتقبل عليه على حسب الطلب، يعني على حسب الطلب اللي تيكون عليهم. الحاجه الاخرى بالنسبه لي برونش، مثلا واحد مثلا بغى يدفع لواحد البرونش، يعني خاصك تعرف هذوك المواد اللي غيسولوك فيهم. يعني من غتدفع واحد الماده خصوصا البرونش مثلا ديال لا كونطابيليتي، مثلا عندها علاقه بهذيك الكونطابيليتي في هذاك لوريزون ديال الكونطابيليتي والفينانس. هذه من اكثر لي برونش اللي تيبغيو المواد خاص الواحد يوجد ليهم، من اصعب لي برونش، لان خاصها على الاقل واحد 7 ولا 8 ديال لي موديول اللي خاص الواحد يوجد ليهم. يعني خاصك توجد مثلا الكونطابيليتي لي برونش ديالها، لي زوبيراسيون كورون، طرافو دانفونتير، لي باز ديالها، عندك الدياغنوستيك فينانسي، عندك الفيسكاليتي، عندك ماتيماتيك فينانسيير، عندك البودجي، عندك الكونطا اناليتيك، عندك بزاف ديال لي موديول، يعني اللي خاص تكون ضابطهم. ما تقولش ماشي القرايه ديال ان الواحد يمشي غير تيدوز الامتحانات، حيدوا على راسكم هاد الافكار هادو، غير باغي ندوز الامتحان. هادشي راه ما تيقبلوا ربي لا عبدو، راه ما يمكنش ان غير تدوز من هنا تيمشي لك داكشي من الجهه الاخرى، هادشي راه ما يمكنش، لان خاص يكون عندك معرفه بهادشي باش تقدر دوز. هما من تيجيو تيسولوك، راه تيسولوك في الكولون فيرتيبرال ديال المواد، يعني غادي يسولوك داكشي خاص تكون ضابطو، يعني التيوري ديالهم براتيك ديالهم تكون هاضمه، يعني داكشي علاش ماشي سهله. عندك حاجه اخرى، عندك مثلا نقدر نقول لك من اسهل لي ماتيير اللي هما في البريباراسيون ديالهم هما الماناجمنت لي برونش، هما الماناجمنت ريسورس هيومان. علاش؟ لان فيها قدر مثلا جوج لي موديول في البريباراسيون، هي والماركتين جوج لي موديول ولا ثلاثه. هاد المساله هذه غير هو الحاجه اللي دير انهم هاد لي برونش هادو تيطلبوا الفرونسي. علاش؟ لانه دي فوا الكونكور ليكري تيكون ديسيرتاسيون، يعني تيكون سوجي، يعني فيه سميتو لانتروداكسيون، يعني المقدمه والعرض والخاتمه، الديفلوبمون والكونكلوزيون. هاد المسائل بزاف ما تيكونش عندهم على الفرونسي، دونك بزاف تيتفاداها، تيمشي للكونطابيليتي، تصدق سميتو لي موديول خاصو يتبريبارو بزاف. سميتو الماركتين هكاك. وكاين كيسام، يعني حتى الامتحان يقدر مثلا يكون كيسام يعني كيستيون اشوا ملتيبل، يعني سؤال بزاف ديال الاجوبه وتختار الجواب الصحيح. ولكن ما تعنيش ما تسمعش انا الجواب سميتو الكيستيون سميتو شوا ملتيبل صافي تحقروه، لانه هذاك السؤال تيكون تيتشابهوا الاجوبه، تيكونوا تيديروا فيك الشك، رغم تكونوا محطوطين بواحد الطريقه اللي ماشي سهله، خاص الواحد يكون ضابط شغله. ديك حاجه اخرى، مثلا البرونش خص تعرفوا اشنو المواد اللي توجدوا ليهم، والحاجه اللي ما كنتيش موجد ليها تمشي تقرا سميتو الحوايج ديال المواد سميتو المتخصصين في هذيك الماده. مثلا نبغي يدفع الماركتين تاخذ لي بوليكوب ديال هذيك الناس اللي تيقراو الماركتين وقرا،
وقرا وسميتو تبع سميتو خذوا لي لين المسائل، راه الوقت مازال كاين، باقي الوقت موجود، وبريباريو. يعني عندكم واحد الشهر ولا شهر ونص، يعني كاين الوقت الواحد كافي انه يبريباري. الحاجه الاخرى انه الواحد ما يستاغينش راسو، ومني غتختار واحد البرونش اللي غتمشيو ليها، واحد الحاجه مني غتختارها، مني غتجي مثلا ملي تبغي تكمل قرايتك من بعد، فسميتو غادي دير سميتو الماستر. فانتم عندكم واحد لافونتاج، مثلا سيرتو الناس ديال الليستيه ولا ليستيه تيكون خاصهم غير ليسونس بروفيسيونيل صراحه، انه غير ياخذها تيولي يقدر مثلا ما يحبس حتى عند الماستر، ما كاينش اشكال. يقدر علاش؟ لانه الماستر اش تياخذوا اون كونسيديراسيون غير لا نوت، خصو يكونوا لي مونسيون. شحال عندك من مونسيون تكون، يعني لا نوت تكون طالعه في ليستيه، كاينين لي نوت يعني 14 15 يكونوا موجودين تبارك الله. حاجه اخرى تيكون ليسونس بروفيسيونيل تكون عندك لا نوت، دونك عندك تكون يعني مستوفي الشروط بزاف ديال، ولكن تتبع برونش وحده. فننصحكم ملي دير واحد البرونش حتى في الماستر دير هذيك البرونش باش تتعمق فيها، تزيد تعمق فيها اكثر. وواحد الحاجه اخرى انه ملي تدير سميتو داكشي اللي غتقراو في الليسانس ديال هذيك مثلا اللي غتقراو فيها، راه غالبا داكشي اللي قريتو في سميتو في البروغرام ديالكم، لانكم نتوما مثلا هذوك لي برونش هاد اللي تيكونوا جايين برا لافاك تيكونوا قراو عامين، هذيك العامين جمعوا لهم بروغرام ديال 3 سنين ديال لافاك تيكونوا مثلا مقسمين لهم بروغرام. نتوما هذيك العامين قريتوا فيها واحد تتكون كونسونطري، يعني جامعه داك 3 سنين كلها في هذيك العامين، دونك غتلقاو بحال نتوما غير تتعاودوا لي ماتيغ، دونك تيكون عندكم واحد لافونتاج اللي هو الصراحه زوين. يعني خاص الواحد غير يكون بريباري، دونك ما تلقاوش مشكل، ولكن خاص الواحد يكون نيت، يكون واجد، يكون بيان بريباري باش يقدر ينجح. الحاجه الاخرى بالنسبه ليسونس باش انه يدفع عليهم، كاين دابا جو بونس كاين دابا حتى لدابا كاين غير ديال الرباط هي اللي كاينه. بدات في نهار 14 نهار 13 حال هكاك، وغتبقى حتى النهار الاول في شهر 9. يعني كاين الوقت عندكم، الاجال عندكم الزهر كما تنقولوا. هذا العام سميتو غالبا كانوا تيخرجوا النقاط معطلين بزاف، كانوا تيخرجوا اذا تيكونوا لي ليسونس سالاو تبقى شي وحده ولا جوج في المغرب. دونك كاين الاجال، كاين الوقت باش انكم تبريباريو، ما تسناوش حتى يخرجوا لي نوت، بداو تبريباريو من دابا. عموما انا راه ندير الجروب في الواتساب، راني غنبدا سميتو البريباراسيون مثلا ديال ليسونس بروفيسيونيل ديال لي كونكور، وهذا غنبداوهم باش ان شاء الله كل شيء يكون واجد. الواحد سميت غادي يكون اي ليسونس تانونسا غتلقاوها في سميتو في السيت اللي غنديرو في سميتو في الديسكريبسيون، غتلقاو فيه غتلقاو الليسونس اللي خرجت. دابا باقي كاينه وحده هي ديال الرباط ديال اكدال والسويسي، والملحقه ديالهم اللي في سلا. هادو هما الثلاثه اللي كاينين، هما تابعين لجامعه واحده، اما الجامعات الاخرين كاملين باقي مازال. هادو اللي كاين. سميتو هذا الشيء اللي كاين. اللي عنده شي سؤال يعني ما كاينش هنايا يطرحوا في لي كومونتير. لا نسيت شي حاجه ذكرون بها، راني غنجاوب اي واحد، واي حاجه خصها شي واحد راني سولني عليها في البريفي، راني غادي نجاوبه ان شاء الله. سميتو في اللي اللي عندي ديال سواء الجروب ديال الواتساب، سواء في الانستغرام، سواء الفيسبوك. مرحبا بكم في اي وقت. السلام عليكم ورحمه الله.